صبر نهار الاحد عندنا موعد هام على الانتخابات. شنو يمثل لك رقم 8 بالنسبه لنهار الاحد؟ بالنسبه لي رقم 8 سيستم رياحي و باش ننتخبوا هو ان شاء الله ينورنا. رقم 8 سي سليب اللي هو معناها رئيس الشباب. بار كوره بار كل شيء ممكن الرجل الوحيد تو اللي نجم يخرج تونس من الدنيا هذه. نكون ان شاء الله ربي معاه وربي معانا واحنا عندنا كان هو تعب. ان شاء الله معناها ربي يوفقه وان شاء الله ربي معاه وان شاء الله معناها يكون هو معناها المترشح معناها لرئاسة الجمهورية. وكان مترشحش معناها هو ان شاء الله اللي باش يجي معناها يكون على الكرسي هذايا ان شاء الله معناها يحسن في صورة البلاد ويحسن الوضعية نتاع البلاد ويكون في في المستوى وان شاء الله معناها ترجع تونس معناها منوره كما قلت معناها ان شاء الله يكون سيستم ان شاء الله. بالطبيعه ان شاء الله معناتها نفتحات نظام ترباس الانتخابات قاعده كثير فلا معناتها نشوفوا تونس معناتها في الكابيه المستقبل. بالطبيعه بالنسبه للمستشفيين هذه معروفه. أكيد قولك أنت. أنت نسلك أنت السؤال. أكيد نمرة 8 يعني رئيس نتاعنا قدم الانتخابات الناس كل معاه. احنا كل معاه. إن شاء الله ينور تونس وخاصة العباد اللي ما عندهمش فلوس ومسكين ويكونوا يعيشوا في الريف واللي Jeanne, on sait bien que le 23 il y aura les élections présidentielles. Est-ce qu'on peut savoir quel est votre choix? Mon choix il est naturellement Sidi Béhar, naturellement. Moi et même ainsi que ma famille, mes parents en France aussi, ils ont été déjà pour le parti de président. Ou même pour ces élections, ils vont voter pour Sidi Béhar. Naturellement, on va être le choix Sidi Béhar. Mon choix évidemment ça va être de porter vers le numéro 8, mon président du club africain, c'est Melia. Et Inch'Allah, bon courage à lui et que Dieu l'aide. Inch'Allah. Là où qu'en j'ai Tunisi, je connais Tartar, l'intichabet Riyasé. J'ai bien, c'est Melia. Numéro. Numéro 8. Inch'Allah, Inch'Allah, il tient. Inch'Allah. والله صحيح هو موعد هام 23 معناتها الناس الكل باش تمشي تنتخب و بيان سور انا باش ننتخب حسين ناطر من الثاني. ميرسي معاش بالطبيعه باش نختاروا البوست نتاعنا رئيس زدنا في الطريق ديجا حومه كامله في الجيت الكل احنا نختاروا سليم لازمنا كيكا خاطر ماك تعرف فيها برشا جو اخر بار معناها سياسة وبرك شيء دخلت فيها كورة ديجا توا وبرشا كمان مانيش باش ننتخبوا سليم كيف شتا الكل ولا نحن باش نترسينا لازمنا الكل ننتخبوا سليم وان شاء الله ربي معنا الكل. هاي.